شكلك ما فاطر. ايوه. ما اكلت زين؟ يعني هيك مال طقطقيات مال طلعه. مبين عليك هيك ذبلان تعبان. اي والله شغل يعني. وانتم الله يساعدكم اللي عندكم شغل بالنهار تكون متعب اكثر، تتعبون اكثر، الله يعينكم. شنو شغلك؟ موظف. وين؟ بأمانة بغداد. الله يساعدك. داخل الدائرة لو تكون؟ داخل الدائرة بس التركيز يتعب. حاسبة وكذا تركيز متعب. صح. قد شو وقت تبقى بالدوام؟ 2 الظهر. وراها شو؟ وراها عندي شغل حسابات انستغرام ومثل السوالف. شو تسوي بالانستغرام؟ هاي لعبتي جابت. لا لعبتي جديدة مو احنا. انت صار لك ايش قد؟ يعني من 2017 18. شنو بيني وبينك سنتين؟ انا من 2020 بالانستغرام. هسه جيتي يا معود. هسه جيتي، شنو هي هسه جيتي؟ هسه وين شايف؟ وين هسه؟ وين شايفني؟ هسه انا كلش النهار كله طالع. ما ادري على اساس انت شنو عربيا معروف تراني يعني صار لي 4 سنوات بالانستغرام. اي انا 17 18 هم قديم. شنو محتواك؟ مو محتوى. يعني نرجع حساب هذا. فوقاها حتى مو مشهور وتقول علي هسه جيتي وهسه ونا شفناك؟ الحمد لله هاي بعد ظروف. والله انت والله ما مرتاحت لك، حسك مدفوع علي. فقير. مرتاح. لا أنا خسارة كبيرة أنا. مو علي. والله أني مو علي. أنا قطعة ثمينة. مالك؟ ليش تضحكون؟ أنا أحسن واحد بالدنيا. صح، مو إلي. لا للكل، بنظر الكل. مو على مزاجك. شو أقول لك؟ ما أدري. أنا بمزاجي بقابليتي بإرادتي إنه أنا أحسن واحد بالدنيا، منو أحسن واحد بالدنيا؟ ليش أحسن مني؟ منو ولا أحسن واحد؟ مني تعرفه أنت روح يمه. أقول والله قلت لك أنا ما ارتحت. يلا روح زين. واقله. أنت شو اسمك؟ والله علاء. والله علاء شو كأنك يا ربي أنا ما أدري مين هذا الولد. أنا أرد يمه يا قال لي يسميني علاء، أبوي راد. مرتك لا حمزة تعال حمزة. والله العظيم. حسين وحلو علاء. ايش في علاء؟ لله يا شيخ. يعني علاء مال موظف؟ آلاء مال موظف ونحس. هذا صدق نحس. لا والكاظم والعباس. قطم سيف العباس وعلي ما خوش ولد وهاي. زين اقول بما انه خاله انت يعني عندك وياها مشكلة لان هي مسميتك علاء، هم تساعدها برمضان؟ شوفي احنا عائلتنا 23 نفر. شنو؟ 23 نفر. عزه. والله يعني احنا اذا نفكر بدك تتشاقل وتحكي. والله العظيم 23. انت اخوانك 23 واحد؟ لا مو اخواني. عائلة احنا 4 عوائل ببيت واحد، بيتنا كبير okay. بس ننام بتعاليق. صايرة يعني ماكو مكان تنام بيه. كلها للخصوصيه ببيتنا. والله العظيم. والله؟ احكي لي شوية شنو اجواء بيتكم برمضان؟ شوفي انا عمامي 3 ماخذين 3 خوات. الشاقة. بس امك غريبة؟ لا هي ام من ضمنهم بس وحده غريبة. ولا وحده، 3 4. قلت 4. بيبيتي وهاي. يعني انتم ما صدق ماكو خصوصية. ما يطب غريب ببيتنا. شنقوه؟ اي انا هسه انا احب بنيه. لو اطلع لان يجوز افكارها عندهم غلط، عندها صح، عندها صح، عندهم غلط، ما يصير. يعني كلام غريب. يرمنها. أيوة. والله يسممنها. والله يرمنها، فشنو احنا خصوصية ماكو بالبيت هاي وحده. شنو جدولكم؟ جدول الفطور بساعة شو يصير ببيتكم؟ اوه دمه يصير هيك يصير. ما تعرف هذا ركض هاي النوب جهال ما يسكتون. يعني رايحة للزيارة وهاي الروجل هو نفسها ببيتنا. هي من يمنا اختبسوها الحمد لله. يعني انتم ما عندكم واحد يشرب بقلاص والثاني ما يشرب وراه؟ لا شو السالفة؟ القلاص الكل؟ القلاص الكل. خاشوقه للكل؟ خاشوقه للكل. ملابسك ما حد يلبسها ما حد يطبخها؟ يا انا اشتريت قميص شهر يلا راح نشتري لبسته. اي والله. كلهم يلبسوا؟ كنا نلبس. ليش توجه لهم تحية لاهلك؟ الله يقرضكم. هو احنا بايام مفترجه. امي احنا برمضان. من قبل الدعاء هذا؟ لا اكل علي. لا الله عليك بس اسمعني جوز تتندم ذول اهلك. شو انا مرات اقول لهم اتمنى ارجع للدوام القى قنبلة يمكم وواحدة بالبيت ابقى. مرة سهلة اطلع انت ببيت. ايش صار؟ صارت عندنا فاتحة راحوا. ما رحت للفاتحه حتى ابقى وحدي. اي والله اريد اعيش هذا الشعور حلو. والله حلو فشي. عندك غرفة واحدة؟ وين؟ سورة ناس. انا قلت لهم يا برد اتزوج، قالوا البس الحمام فارغ، راح بي. ما عندنا غير. اي والله. انت شلون ما تقدر تضحك؟ هاي بعد شو تسوي؟ هاي معاناتك صح؟ اي والله ما اضحك عليها؟ ها؟ انا ايش قد انانية؟ شو تسوي؟ انا اسفه. لا عادي. زين، يعني هاي حياتك الطبيعية لو انت كنت تشاقى وياي؟ اذا انا كنت بمقلب وانت ممثل، انت ممثل كل شيء. هاي كلش طبيعيه، هي حياتنا الطبيعيه، بس okay انا اسويها بجانب كوميدي حتى ما اخلي المقابل يضوج من حكي، اخليه يكمل وياي للاخير. هاي سياسة حلوة تفيدك. زين، انت يا مواليد؟ انا 2000. زين، تدرس ولا؟ مدقت. انا لا، تخرجت من الثالث وطلعت تعييني، فهسه اريد اكمل ان شاء الله. زين، تصوم؟ اصوم ان شاء الله. بس ما تلحق تفطر ببيتكم؟ ما يلوحك لك؟ لا، قانون ببيتنا ما نقعد ناكل اذا مو كلها سوا. زين، تلحق تاكل؟ عندي حيدور خطيه ياكل من كل قلبه، مسويها صدق، ما لحق علي والله، ياكل باثنين يدي. يعني تشبع يوميا؟ نعم. تاكل لفه برا بعدين؟ هو هاي بعد اطلع برا لفه على حلويات هاي السنة. طيب، وجه لهم كلمة لاهلك اخيرة بمناسبة رمضان، يعني غير الله يقرضهم، الله عليك. اي والله صدق. الله خاطري. والله احنا مو هواي وضايجين من هذا الموضوع، خل واحد يطلع برا البيت ينقلب كآبه، فالله يديم هاي اللمه. اي والله ما الله، اي لا صراحة نضيع. اعترف، اعترف بالاخير، اعترف والله. اي والله. شوف، هاي راح تشفع لك يرجعوك للبيت، لان كان احتمال حتى الحمام ما يعطوك اياه. احنا ما عندنا واحد ينشحت من البيت، عندنا ينكتل لا مو ينكتل. يبقى. ينطبن ويبقى، وبالزاويه الميتة يسموها تحديدا. إيه. يلا اسالك سؤال. يلا تفضل. اذا جاوبت جاوبت، ما جاوبت اعوفك وروح. يلا هذا يلا ناوي كامل. يلا okay. اسم سورة بالقرآن لقبها بالعقود. عقود. بس معنى العقود ألف معنى يجي بيها. سورة بالقرآن، سورة بداية، بالبداية، يعني مو كلش مو بالنهاية، سورة طويلة هي أو قصيرة. okay. أغير لك سؤال. لا، السؤال. السؤال okay. من هو أول من أسلم من الرجال؟ من الرجال من اسلم باع اذا دخل الإسلام. ابي طالب، فعلي بن ابي طالب مو اسلم، هو انولد مسلم، تمام؟ قبل عليه السلام. قبل علي بن ابي طالب من اسلم من الرجال هو ابو طالب. أروح؟ لا لا، اكبر انت جاي تروح علي، اصبري. حلوة هاي، قهرتني والله، خل أروح. انت المفروض هسه تعطونا هديه على الضيم اللي انا بيه. والله صح، بس راح أسألك آخر سؤال، جاوبت أعطيك هدية، ما جاوبت أروح. يلا يلا. من هو؟ اخذتي المحتوى، يلا مشي، من هو؟ والله ما أخذتك محتوى. يلا. ظالم أنت، ظلمتني. الله أكرم. من هو أكثر اسم ذكر في القرآن الكريم؟ من الأكثر؟ اليهود أو النصارى؟ من الأكثر ذكروا بالآيات القرآنية؟ سهلة يعني، حتى جواب ما انطيتك إياه، مجرد تختار. هسه أي كلمة تقولها أعوفك وأروح، صح لو غلط؟ اليهود. اوك اوك اوك. والله غلط. أبد أبد غلط. حمزة صار ثالث سؤال. شنو النصارى؟ يلا. هذا وقن. هذا ولدنا ابو شو اسوي هسه اني؟ ها انا رايحة. انا شكرا لك. سلم لي على اهلك ال 23 نفر. ساعة تحزدين انت شنو؟ عشان يمكم حواليكم ما شاء الله عليك. 20 نفر. قولي قولي اهلك الهواي. اهلك الهواي سلمنا عليهم. الله يسلمك، الله يخليك. بن فاطمة قيدار تسلم عليك. يوصل. مع السلامة. هم يشوفون بعد. مع السلامة. ربنا يخرب بيوتكم. bye.